هل تعلم انه اذا كنت بالاردن تقدر تسافر على دولة اوروبية فيزتها سهلة باقل من 10 دنانير، سواء كنت تعلم او لا تعلم؟ اهلا فيكم بفيديو قبرص. دولة قبرص هي جزيرة بتتبع للاتحاد الأوروبي، جاي تقريبا ما بين تركيا وسوريا في البحر الأبيض المتوسط. عملتهم اليورو، لكن الجزيرة مقسومة لنصين، نص أوروبي يوناني ونص تركي. النص التركي مختلف شوي عن النص اليوناني ولا يعتبر من الاتحاد الأوروبي، بالإضافة لأنه مع إنها مش من دول الشنغن لكن تقدر تدخلها بفيزا الشنغن، وإذا ما عندك فيزا الشنغن الأوروبية ففيزتها سهلة، بتقدم تقريبا نفس الأوراق للسفارة القبرصية أو VFS جلوبال زي عندنا في الأردن، وبتطلع على السريع، يعني تعتبر فيزا سهلة نسبيا عشان تطلعها. قبل 3 سنوات فتح طيران راين اير رحلات من الأردن لقبرص بأسعار بتوصل ل 10 يورو، ومن وقتها زادوا زوارها. ما صارت فرصة أزورها قبل، بس آخر فترة صار عندي عدة أيام ورحت أشوف شو في بهالبلد. لكن السؤال، هل قبرص هاي الجزيرة الصغيرة مستاهلة الزيارة؟ خلينا نشوف وبحكي لكم بنهاية الفيديو. أنا هلا موجود في مدينة عمان وراح أطلع على المطار عشان أضلني طالع على قبرص، بما إنه فيش حدا من أهلي هلا بده يوصلني. راح أطلع مع تطبيق جيني اللي هو أوفر تطبيق نقل حاليا، ممكن يوصل للمطار وخدمته جربتها قبل ممتازة. يعطيك العافية. يلا على قبرص. عزة على المطار. الرحلة للمطار طلعت بس ب 13 دينار، أكيد ما راح تلاقي أسعار وراحة زي جيني. هلا وصلت المطار ولاحظوا ما معي غير شنطة واحدة صغيرة، مش طالع معي شنطات كبيرة بهاي الرحلة. في كتير ناس بخافوا يطلعوا مع راين اير، بفكروا سيئة كتير، فهلا حتشوفوا راح اخذكم هيك على السريع بالطيارة. اوه روزانو يزن بالمطار. احلى شيء لما تشوف حدا ما تكونش متوقع تشوفه بالمطار. شو بتعملوا؟ رايحين على بافوس. انجوي. رح ننبسط كتير. يلا ليتس جو. وصلت هلا الطائرة على قبرص، الساعة تقريبا 10:30، وراح اروح واخذ السيارة اللي مستأجرها. صباح الخير من الهوستل اللي نازل فيه في قبرص. هذا المكان موجود في نيقوسيا اللي هي عاصمة قبرص. الليلة هون 10 دولار، الغرفة فيها 4 تخوت، في 4 أشخاص، وهداك اللي ورا تختي. الهوستل جاي في نص المدينة وعلى السطح، فمن هون بتشوف المدينة كلياتها. اجيت ابدا يومي الاول في قبرص تقريبا في اغرب مكان موجود بهذا البلد ومثير للاهتمام، اللي هو الحدود بين شمال قبرص وجنوب قبرص. الحدود موجودة حرفيا في نص المدينة، وهي البراميل هاي اللي شايفينها وراي. ورا هاي البراميل تعتبر منطقة دولية غير تابعة لأحد، ولقيت مخبز جاي على الحدود تحديدا، نصحني فيه صاحب الهوستل، اجيت اجرب فيه اكلة. بعتبروها هون اكثر أكلة شعبية للفطور، اسمها بوغاتسا. اكتشفت انها زي البورك التركي تقريبا، بس اسم تاني، محشية جبنة وشكلها زاكية صراحة، والمخبز شكله كويس. خلينا نجرب البوغاتسا. لا رهيبة، تخيل حالك اكلت اذكى بورك تركي. هاي هي، فيها جبنة فيتا وطعمها رهيب. خلينا نطلع من هون. وين ما تمشي في البلدة القديمة في نيقوسيا راح تلاقي حواجز شكلها غريب تفصل ما بين الجزء الشمالي التركي من قبرص والجزء الجنوبي اليوناني. مدينة واحدة جاي في دولتين، عن جد أغرب حدود بشوفها في حياتي. في مناطق بتقدر تقطع بين الجهتين بين الحدود مشيا على الأقدام وبس تروح تتغدى في الجزء التركي لأنه أرخص مثلا وترجع، أو بتقدر تروح بالسيارة تقريبا في منطقة بدك تمشي 2 كيلو عشان توصل للجهة الثانية. المنطقة اللي بالنص كانت في يوم من الأيام بيعيشوا فيها الناس طبيعي، فيها بيوت، فيها عمارات، فيها كل شيء، لكن بعد ما صار النزاع وصارت منطقة ميتة، حاليا هاي البيوت موجودة لكنها مدمرة، ما في لها أي استخدام، بس مزتوتة بالنص من 40 سنة. مدينة نيقوسيا حاليا من أحر المدن الموجودة في قبرص، وكل حدا شافني هون بقول لي شو اللي جايبك عن نيقوسيا، روح جهة البحر. فهلا راح أخذ سيارة وأطلع باتجاه مدينة آيانابا. خلينا نشوف المناطق الموجودة هناك.
اغرب اشي هون انه السواقة الستيرنج بيجي على الجهة اليمين، هذا الاشي اللي احنا مش متعودين عليه، بالتالي السواقة كتير غريبة. وصلت مدينة آغيا نابا ومنطقة اسمها كيب غريكو. هون في مكان اسمه بلو لاجون. هاي المنطقة تعتبر آخر منطقة شرق جزيرة قبرص، بالتالي هي تعتبر آخر نقطة شرقية في كل الاتحاد الأوروبي. المي هون كتير حلوة، الدنيا مثل النار، مش قادر، فشكلي راح أغير وأنزل أسبح، مع إني ما كنتش ناوي أسبح بهاي الرحلة كتير، بس نار نار نار. قد ما المي صافية بفتح عيني تحت المي كأني بطلع طبيعي. شوفوا مدينة آغيا نابا فيها كتير أماكن، فيها هيك منحدرات صخرية ومناظر على طرف البحر. وهلأ جيت على مكان اسمه لوف بريدج، هو جسر طبيعي من الصخر معمول، ما بعرف ليش هيك اسمه. بيجوا الناس هون عليه بيقدروا ينطوا منه، بتقدر تنزل تسبح في كهوف جاي جوا الصخر نفسه، يعني مكان لطيف. مدينة آغيا نابا بشكل عام هي فيها هاي المناظر الطبيعية، بالإضافة لمنطقة الفنادق اللي شايفينها ورانا، كلها ريزورتس، تقدر تنزل على البحر، في مليون شط. طلعت على مدينة لارناكا، وقبل ما نعمل أي شيء جيت أتغدى، وتعرفت هون على هناء فلسطينية بس عايشة تقريبا كل حياتها في قبرص، قبرصية نعتبرك صح؟ فاجينا على مطعم اسمه ميليجيس، في عنده أكل قبرصي. أوكي هناء، شو جبنا؟ جبنا كليفتيجو، لحمة خروف، بتنحط بالفرن كم ساعة وبعدين تطلع هيك. هذا سلطة Greek salad مع فيتا تشيز. This is yogurt, fresh yogurt بيعملوه هنا بالمطعم. بيلافي، اشي شبه البرغل. فعلا مستوية منيح. بعد ما خلصنا أكل، هناء طلبت لي شغلة أخيرة اسمه خيليكوتو كوتاليو. هذا مبدئيا هو قشر الفواكه، زي في عنا بردقان وفي عنا جريب فروت، بحطوه مع سكر ومي وبتركوه هيك مليون سنة، بعدين بيطلع لنا هذا الاشي كتير زاكي. هذا أهم شاطئ موجود فيها، بيجي بيسبحوا فيه، وفي جنبه قلعة لارناكا، بندخل عليها نشوف شو في جوا. ودخولية المتحف تبع القلعة ب2.5 يورو. هلا احنا على سطح القلعة وبتشوفوا ورانا الشاطئ ممدود، حلو. هذه كل هالمنطقة before 1974 كانوا عايشين فيها التركي سيبريتس، بس then بعد الوار of course راحوا على النورث. جينا اليوم أنا وهناء نهاية اليوم نحضر الغروب في مكان كتير حلو. هناء قالت لي عنه اسمه سولت ليك اوف لارناكا. عن جد ملح، ملح. هي بحيرة من الملح، يعني ما في مي، في بس ملح وشوية مي، لكن مع الغروب كتير طالع حلو المكان. طيرت الدرون هلأ كتير طلع خرافي. صباح الخير من الهوستل اللي نازل فيه في مدينة نيقوسيا. اليوم راح أروح باتجاه مدينة بافوس اللي هي جهة المطار، المدينة اللي بوصلها أغلب الناس لما يجوا مع راين اير. اجيت هلأ على مدينة ليماسول. هاي المدينة أول ما دورت فيها لقيت إنه في بارك موجود على البحر تحديدا اسمها حديقة مولوس، فيها ممشى بيمشي تقريبا من حديقة حيوانات مشهورة هون لحد الميناء القديم تبع المدينة، فهنا عم بمشي عليه. وقريب من مدينة ليماسول في منطقة أثرية اسمها كوريون. هذا اللي شايفينه ورانا هو المدرج الروماني تبع هاي المدينة. كان في مملكة اسمها كوريون هون ومر عليها عصور كتير، في الأشوريين، في الرومان، في كتير ناس، لكن أغلب الآثار الضايلة اليوم هي للرومان. في لجوا الحمام تبعهم وفي عليه مجموعة فسيفساءات ممكن تروح تشوفها. دخولية المكان 4.5 يورو، صراحة مش عارف إذا مستاهل، مع أنه في عمان المدرج الروماني أحلى من هذا الحكي كله. دخولية 4 ليرة. اجيت اليوم في بافوس اتغدى في مطعم مأكولات بحرية معروف هون، موجود منه في كل مدينة، اسمه اوشن باسكت. عنده أكلة مشهورة اسمها فيش اند شيبس. العادة بتيجي هي سمكة مع بطاطا ورز، بس أنا طلبتها مع خضار مشوية. صراحة شكلها كويس، كنت متوقعها تكون
اصغر، بس لا واضح انها وجبة مشبعة ومش كثير غالية، 6 يورو ونص. اتوقع ارجع كل يوم اتغدى من هذا الاشي. في بافوس اول مكان اجيت عليه مكان اسمه مقابر الملوك. هذا المكان كلياته محفور بالصخر، كانوا يحطوا فيه الناس اللي إلهم مكانة عالية في المجتمع، كانوا يندفنوا في هذا المكان. كلياته محفور جوا الصخور، تقريبا بالقرن الثالث قبل الميلاد بنوه. ونهاية اليوم في بافوس اجينا نحضر الغروب من مكان اسمه صخرة أفروديتي. أفروديتي تعتبر إلهة الخصوبة والجمال والحب. بقولوا في الأساطير اليونانية إنه انولدت هاي الإلهة عند هاي الصخرة. فالمكان كتير حلو تيجي تحضر منه الغروب. شوفوا وراي، خرافي المكان، حتى السباحة شكله رهيب بس ما معنا وقت. يا الله كتير حلو كتير حلو. بالنهاية نرجع للسؤال، هل قبرص مستاهل الزيارة؟ برأيي إنه إذا عندك 3 ل 5 أيام حابب تقضيهم بفندق على البحر أو تشوف بلد جديدة، وقبرص كانت تقريبا الخيار الوحيد، فممكن مستاهلة، خصوصا إذا كنت من الأردن عشان تذاكر لإلها كتير رخيصة. لكن بدك تنتبه على عدة أشياء. أولاً التذكرة لقبرص رخيصة، لكن الأسعار في قبرص مش كتير رخيصة ولا حتى بالجانب التركي من قبرص. وللمعلومة رح أحكي أكثر عن الجزء الشمالي من قبرص بفيديو لاحقاً. تاني إشي، إذا بدك تلف بالبلد زي ما أنا عملت، ضروري إنك تستأجر سيارة، لأنه المناطق بعيدة بينها وبين بعضها، والمواصلات العامة شوي صعبة خصوصاً إذا ما عندك كتير وقت. حكيت عن استئجار السيارات بفيديو سابق، بتلاقوا فيه كل المعلومات إذا بدكم تستأجروا سيارة. ونهاية كثر الله أسفاركم، بشوفكم بفيديو قادم. احكوا لي رأيكم، وإذا حابين تروحوا قبرص أو إذا رحتوها شو كان رأيكم فيها. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.